واش الخوت، السلام عليكم. توحشتكم بزاف، كنتمنى انكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا برنامج جد مهم مع 10 نصائح بالنسبه للناس المبتدئين في رياضه كمال الاجسام. لقيتوني لابس الجاكيط كاغ، يلا جيت انا وعبد الرحمن من السوق، مشينا نتغداو شي حوايج بالنسبه المهم مأكولات ديال لاصال وكذا وهذه، حيت كيطيحوا علينا رخاص في السوق. المهم كنعتذر على ود الغوندوني ديال جبل توبقال، كاغ ريزيرفيت لوطيل ديال الريفوج وما ردش عليا. يعني كان عامر. بالنسبه حنا ليكيب اللي كان عندنا شويه كيب كبير، ما لقينا ليه شي بلاصه تما، ولكن ماشي مشكل، انيولينا ديك الغوندوني. علاش؟ لان الدراري كانوا شادين كونجي لمده 4 ايام، يعني عندهم اثنين وثلاث ديجا شدوا كونجي، ما عندهمش كيفاش انيوليو الكونجي. دونك ما كان عندنا حتى شي حل اخر. الوغ الدراري كل واحد فين مشى، يعني مشاو رحلات قصيره. المهم ان شاء الله تقدر تكون شي حاجه هنا مستقبلا اذا كانت، راه غادي نعلمكم. المهم بقاو معانا باش نشوفوا الفيديو الجد مهم اللي تستافدوا منه كاملين بالنسبه للدريات وللدراري، يعني الذكوره والاناث. بقاو معانا. المهم نمشي نبدل عليا هاد الحاله كاع فزكت كاملي، حيت عندنا في مدينه طنجه الشتا. المهم مشينا للسوق مع 6، دابا العشرة ونص. العشرة ونص دونك دوزنا في السوق بزاف. المهم غادي نمشي دابا نبدل عليا ونجي ليكم، بقاو معايا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا 10 نصائح ذهبيه مع بعض المعلومات اللي خاص ضروري تعرفها كلاعب كمال الاجسام. المهم هذا الفيديو دايروا للناس اللي فحال هذا وهذا وهذا وهذا. هذا هو انا ملي كنت صغير. اليوم الحمد لله بعد واحد الفتره ديال 3 الاعوام، رغم انني كنقاطع على لاصال مره ولا الميزان ديالي هو 78 كيلوغرام بفضل الله سبحانه وتعالى. الوغ ندوزو الى المعلومات. اول حاجه خاصكم تعرفوا كاملين كمبتدئين في رياضه كمال الاجسام ان السعرات الحراريه لها دور اساسي، وهي اللي كتلعب على الوزن ديالكم بشكل خاص. شحال من واحد رقيق خلقوه انه كيفقد سعرات حراريه كثيره في واحد المده اللي هي وجيزه، عكس الواحد اللي هو غليظ اللي كيفقد سعرات حراريه على واحد المده اللي هي طويله بزاف. علاش؟ لان هنا فين كيلعب الدور ديال الانسولين. الانسولين شنو هو الدور الاساسي ديالو؟ هو تحويل الشحوم الى طاقه، كيف هضرنا على هذا الشيء ديجا في واحد الفيديو. الا بغيتي تدقق، المهم رجعوا للفيديو وتفرجوا فيه باش تعرفوا شنو هو الدور ديال الانسولين مزيان. ومن هنا غادي نستنتج انه الا كنت انا رقيق خاصني نبحث على المأكولات اللي فيها سعرات حراريه كثيره. علاش؟ باش نوفر سعرات حراريه اللي غادي تكفي الكور ديالي انه يرد داك الارهاق اللي كنخدا في لاصال. وابخي كنحاول ما امكن هذاك الشيء اللي بقى كيبقى اوغمونطي ليا الميسكل ديالي ولو كور ديالي بصفه عامه. ومن هنا نقدروا نقولوا ان تحديد نوع الجسم ديالنا ضروري وبزاف باش اننا نحدوا البروغرام داليمونطاسيون ديالنا، يعني البرنامج الغذائي ديالنا. بزاف ديال الناس كيضربوا شهر في لاصال كيجي كيبدا يسولك: انا بغيت شي برودوي كومبليمونتير، شي مكمل غذائي، بغيت هذه شي حاجه تعاوني، شي حاجه هذه. انا من الراي الشخصي ديالي كنشوف ان داك لي برودوي كومبليمونتير فحال واحد الكينه كتشربها باش تشافي لك الراس، من بعد كيوليو عندها لي زيفي اللي كيقدروا يضروك في الكرش. يعني كتشافي لك الراس في المره الاولى كتحس بالراحه، ولكن الغد ليه كترجع تضرك كرشك. لي برودوي كومبليمونتير يعني يعطيوك واحد الجسم اللي هو صحيح وكذا، وغادي تبان واحد المظهر اللي هو زوين، وغادي تبان طراسي، غادي تبان في واحد الوقت اللي هو وجيز، ولكن من بعد كتلقى الكلاوي ديالك مضرين، كتلقاو بزاف ديال الحوايج، الاعضاء الداخليه ديالك كيكونوا مضرين. لهذا كنصح لاخوتي المغاربه انهم يحاولوا ما امكن. الا بغيتي تشري شي برودوي كومبليمونتير ضروري سول الطبيب ديالك، دير التحاليل، يعطيك الميزان، سير على الميزان اللي عطاك هو كاغ، حيت راه هذوك لي دي برودوي اللي هما شيمي يقدروا يضروا بك من بعد. علاش؟ لان بزاف ديال الناس كنشوفهم هنايا، كنشوفهم معايا حتى في لاصال كيضربوا دي برودوي اللي هما كومبليمونتير، ولكن ما عارفش. كيسمع الدري كيقولوا 5 سكوب، كيضرب حتى هو 5 سكوب، ولكن لو كور ديالو ماشي بحال ديال الدراري الاخرين. يعني كل واحد كيفاش داير الدوره الدمويه ديالو، كل واحد كيفاش الاعضاء الداخليه ديالو دايره. يعني خاصنا ضروري فهاد الدومين هذا اننا نعرفوا بزاف ونسولوا بزاف ونتيقنوا عاد نستعمل. حاجه اخرى بغيت ننبه ليها هي ان يا اخي الجندي، واخا تضرب شهر في لاصال
ما تحاولش انك تستعمل لي برودوي كومبليمونتير، حيت في ديك الفتره ديال الشهر راه مازال ما كتكونش تحدات لك الدوره الدمويه ديالك. من بعد 3 شهور عاد ننصحك انك تستعمل شي برودوي كومبليمونتير مع الاستشاره ديال المدرب ديالك وكذلك الطبيب كيف ذكرنا سابقا. دابا غادي ندوزو للمعقول. النصائح الذهبيه، 10 نصائح ذهبيه تقدر تفيدك بزاف في الحياه الرياضيه دي. النصيحه الاولى، ما تستعمل شي مكمل غذائي تا تعرف وتقرا عليه مزيان وتسول عليه مزيان عاد يمكن لك تستعمله. كار كاينين بزاف ديال المنتوجات اللي هي جديده كيكونوا لي كومبوزون ديالهم، يعني المكونات ديالها كيكونوا بات، يعني كيكونوا يقدروا يساليو معاك. يعني حاول ما امكن تقرا على المكملات الغذائيه وتعرف شنو فيها وتعرف شنو الدور ديالها وفاش محتاجوش البيريود ماتش ولا البيريود سيش عاد تستعملها. النصيحه الثانيه، ما تاكلش اللي كان وضبط الماكله ديالك مزيان. ديجا حطيت لكم نظام غذائي بالنسبه للفتره ديال التدخين وبالنسبه للفتره ديال التنشيف، رجعوا لي فيديو اللي قبل. النصيحه الثالثه، ما تحاولش انك تاكل واحد 3 الوجبات اللي هما كبار. حاول ما امكن انك تقسم الوجبات ديالك. مثلا عندي 3 الوجبات كبار غادي نقسمهم لجوج غادي تولي عندي 6 ديال الوجبات مقسمه صغار. علاش؟ لان الجسم فاش كتعطيه ديك الوجبه كبيره في واحد الفتره اللي هي محدده وصغيره، يولي الجسم انه كياخذ دوك لي فيتامين ولي بروتيين وداكشي اللي كيحتاج من ديك الماكله وكيلوح الباقي. النصيحه الرابعه هي فطر مزيان. كفطور هو الساس ديال النهار ديالك. بالنسبه للفطور ضروري خاصك تستعمل 3 ديال المكونات، من بين المكونات لي كاربس، البروتيين والالياف. ديجا هضرنا عليهم في الفيديو اللي فات في النظام الغذائي بالنسبه للناس اللي باغيين. النصيحه الخامسه، قبل ما تمشي لاصال حاول ما امكن انك تادابتي التوني ديالك، توجد التوني ديالك باش غادي تريني، توجد الباندات ديال اليدين، الباندات ديال الركابي، السمطه ديالك، يعني تكون يكون واحد التوني اللي هو سبورت. بزاف ديال الدراري كيمشيو لليصال كنلقاو كيترينيو بواحد الشورت اللي هو ديال الحواسه كيف كيقول الاستاذ ديالنا في لاصال السي مصطفى، كنوجه ليه التحيه من هنا. النصيحه السادسه، فاش تدخل لاصال حاول ما تبداش بالكارديو. كار حنا كنقلبوا على سعرات حراريه كبيره، حيت الاغلبيه فينا خاصو الضخامه العضليه مازال في الفتره ديال لاماس، يعني خاصني نحافظ على السعرات الحراريه ديالي. النصيحه السابعه هي ما ترينيش بزاف فاش تدخل لاصال. دير بالنسبه للعضلات كبار ديرها من 5 حتى 6 ديال التمارين، ويدوز العضله صغيره دير من 4 حتى 3 ديال التمارين. ما خاصناش نفقدوا السعرات الحراريه كيف قلنا ديجا، يعني ندير واحد 45 مينوت 45 دقيقه ديال اللي نتريني فيها ونخرج في حالي، حيت الا فت هاد المده هادي ولا هاد الديلي كيولي داكشي كيتقلب عليا راسا على عقب، ما كنبقاش نستافد. النصيحه الثامنه، ما تنساش الماء في الحصه الرياضيه ديالك. علاش؟ خاصنا لو كور ديما يبقى ليكيد. الا بقى لو كور ديالنا ليكيد كيبقى موتيفي على لي زيكزيرسيس وكيبقى ديما ناشط، يعني كيوليو عنده الحركات ساهلين، ما كيعياش دغيا. الوغ ضروري خاصك تشرب على الاقل 1 لتر ديال الماء في الحصه الرياضيه ديالك. النصيحه التاسعه، ترينيوش يوميا، لان الا ترينيتي يوميا ما كتخليش واحد الفتره د الراحه للعضله، يعني من بعد العضله ما كتبقاش تستجب ليك كاع وما كتبقاش تاوغمونطا، كتبقى فيكس، كتبقى كيف ما هي. يعني خاصنا نخليو ما بين يومين ديال لونطريمون نهار ديال الراحه، ضروري ومؤكد باش العضله ديالنا كترتاح وكتعطينا من بعد واحد لي ريزولطا اللي هي ايجابيه. والنصيحه العاشره والاخيره من النصائح الذهبيه اللي هي فاش تدخل لاصال حاول ما امكن انك تحاول تحرك الدوره الدمويه ديالك بالتجباد. تجبد مع راسك، هز العصا وتجبد مع راسك ولا جيب الطابي وتجبد. علاش؟ باش نفيقوا العضلات من النعاس وكنهيئوهم للزيكزيرسي. المهم دابا غادي نسالي الفيديو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد 10 نصائح الذهبيه. مازال ان شاء الله الجديد ومازال انا معكم، واللي بغى يخلي شي تعليق ولا بغى يعرف شي حاجه في هذا المجال ديال كمال الاجسام، ولا بغينا نديرو شي فيديو على شي حاجه في كمال الاجسام، ولا بغى يعلق على شي حاجه ما فهماش، مرحبا بكم. ها هو وضعوا تعليق هنايا غادي نلقاهم كاملين ان شاء الله وغادي نرد عليهم كاملين. وتبارك الله عليكم. ما تنساوش لايك وابوني وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم. والمهم راني درت كونت بار انستغرام اللي هو HR-8 انس. دخلوا عندي باش تتابعوني يوميا وتشوفوا كيفاش كناكل في النهار ديالي، كيفاش كندوز النهار ديالي. وتبارك الله عليكم، كنبغيكم كاملين ومازال الجديد.